مشيت لاكارت. هاي، مرحبا بكم في تاني فلوج في تركيا. رجعت لتركيا و I'm very happy حيت رجعت لتركيا بعد بعد كفاح طويل، سورتو باش نعرف الوضعيه على مستوى الحدود المغربيه كيفاش دايره. كيف ما كنت هضرت في لي ستوري د انستغرام، الوضعيه از كونفيوزين. كاين اللي تيقول لك الحدود محلولين، كاين اللي تيقول لك الحدود مسدودين، كاين اللي تيقول لك ما محلولين ما مسدودين. وباش نتاكد ضروري من التجربه، لذلك قطعت الفول ومشيت للمطار وتندعي انهم ما يردونيش في دي باس فاكسينال وباسبور دات سيت. ومشيت والحمد لله الامور دازت بخير. صافي مع درت تشيكين عطاوني الدبيه. صافي امريك يس ثانك جاد. المهم غير للتوضيح، راه لي فول من المغرب لبلدان اخرين كاينين. يعني الا دخلتوا لو سيت ويب ديال اي اجونس بغيتو تمشيو معاها، شوفوا لي فول اللي كاينين من المغرب، راه دوك لي فول كلهم كاينين. ولكن الاشكال اللي كاين هو انه لو روتور المغرب ما كاينش، فهمتي؟ يعني الا خرجتي من المغرب لو روتور ما مضموش حتى تفتح المغرب رسميا الحدود ديالو عاد تقدروا ترجعوا للمغرب. هذه للتوضيح. مشيت خرجت باش نشري كارت سيم جديده. بعدا لي كارت سيم هما اغلى حاجه، اللي كلشي رخيص في تركيا الا لي كارت سيم هما اغلى حاجه. كارت سيم كتاخذوها بواحد 150 170 ليره هكاك، كيكون فيها انترنت وهضره اند ستاف. و شي ساعتين وانا جالسه في لاجونس ديالهم، ولكن مشيت لفودافون ساعتين وما شاديني بالهضره وبالتعاويل وعاودي لينا على المغرب. هاكي اتاي تشربي اتاي كما لا عاد شربتو في الفطور. لا هنايا درينكتي حنايا في الصباح وفي العشيه وفي وسط النهار وكاع الوقت. دابا راني نرجع للوطن نبدل الحوايج، ماشي نبدل الحوايج، ندير الحوايج لانه واخا القضيه مشمشه ولكن كاين البرد صراحه. هذا هو الهوتيل فين جالسه، ايبيز، غير فور 2 نايتس بين ما نلقاو الكره. اجي ندير لكم بعدا روم تور ديال لا شامبر د لوطيل. زعما راه روم صغيره. المهم نشوف. هذا هو الماء تيتباع في القرعه ديال دانون. دابا غادي نمشي ناكل شي حاجه نتغدى. غادي نتغدى عاوتاني بتشي كفته. هي اللي كنت حطيت في داك الفلوق الاخر اللي كندير ديال تركيا نيت، حيت عزيز عليا هاد الوجبه هادي. والتشي كفته باي ذا واي راه واخا سميتها تشي كفته راه ما عندها حتى علاقه بالكفته ولا باللحم، بيغمون نباتيه هاد الوجبه هادي. ولكن بدينا وراها نمشيو نضربوا طليله على السوق العقاري هنايا كي داير باش نشوفوا الكرا. البارح ملي قلت لكم نمشي ناكل داك الساندويتش ديال تشي كفته وانا اختفيت وذلك لاسباب متعدده. صافي اون فوا مشيت مع كنا تجمعنا تما حنا وكليكه ديال فريندز، وبداو الاحتفالات ديال نيو ييرز وقلبنا لعب وضحك. صافي ونسيت الفلوق وعشت اللحظه ودعنا العام اللي داز واستقبلنا 2022. but صراحه البارحه was my first day. it was very good. زعما عرفتي شحال من انكاونتر ولا شحال من لقاء كان عندي البارح. كاينين اللي كانوا زعما ماشي مبلانين وكاينين اللي كانوا مبلانين، ولكن كلهم كانوا زوينين. مشيت مثلا غير قلت لكم على لا كارت سيم نورمالمون فاش كتبغيو تاخذوها جديده هنايا في تركيا كتاخذوها بالباسبور، ولكن ملي كتاخذوها بالباسبور الا ما كانش عندكم الاقامه كتاكسبيرا في 3 شهور، يعني بعد 3 شهور ما كتبقاش خدامه. وبيسكو هي لا سيتوياسيون ديالي حيت ما عنديش الاقامه ناخذها باسبور. لذلك السيد اللي كان تما بقينا كنهضروا، قلت ليه انا من المغرب استابليشينا واحد الصداقه مع الناس ديال فودافون. صدقوا هما داروها ليا بسميتهم هما، حيت هما تواركا باش تبقى عندي لا كارت سيم لديما، يعني ما عمرها اكسبيرا وصافي. هادشي باش يعجبني نسافر، كانوا لي نعتمد على راسي، كانوا لي نتعرف على الناس، كانوا لي نعرف كيفاش نتعامل مع الناس كتار، الناس اللي من باك جراوندز مختلفين. it's really good. ولكن ما لقيتش الكره. صراحه لقيت الكره، لقيت واحد الدويره زوينه عجباتني، كلشي فيها زوين حتى حليت الشرجم ويطيح عليا الكآبه. الشرجم تيطلع لاحظ، الباركون تيطلع لاحظ، وانا علاش غنطل؟
وانا من الناس اللي عندي الحضور ديال الاشعه الشمسيه في الدار حاجه ضروري. ما يمكنش نعيش في بلاصه ما قيساهاش الشمس. ضروري خصني نحس ديك الشمس قيساني ولا ما نقدرش نعيش. ما نقدرش نعيش. خصني باش ندير لا فوتوسينتيز. لذلك قررت نزيد نهار اخر في الاوتيل اللي هو اليوم باش نزيد نقلب اليوم لعل وعسى نلقى شي حاجه. بون هذيك الدار اللي فيها داك الحيط هكاك غنخليها از بلان زي، يعني اخر تشويس ديالي. بات هوبفولي نلقى شي حاجه اليوم. نهار الثالث في رحلتي البحث عن الكراء. باقي ما لقيتش الكرا. والله لا دابا 3 ايام وانا تنقلب باقي ما لقيتش. دابا هو كنلقى شي حوايج ولكن كنلقى يا اما غالي بزاف يا اما فشي بلاصه ما مزياناش، لكن الاكثريه غالي بزاف. من الاحسن الكرا تفاداو لي زاجونس، حيت لي زاجونس عرفتي راه الاثمنه راه ما يمكنش. ماشي دابا هو الثمن معقول ولكن كتخلص الثمن وكتخلص ديبوزيت، وديك الديبوزيت ما غاديش ترجع ليك من غير اللي كنتي غدوز اكثر من عام، وكتخلص واحد الكوميشن في، وديك الكوميشن في حتى هي نفس الثمن ديال الكرا. يعني بحال الا بغيتي تكري شهر واحد كتخلص الخلاص ديال 3 شهور. نوت فير داكشي. باش نو الكرا تيكون ساهل انك تلقاه الا كنتو باغيين لونغ تيرم، يعني الا كنتو غتجلسوا اكثر من عام هذه بتقل من عام كتكون صعيبه. مشي نقلب على راسي باقي لي عندي وان لاست تشانس وان لاست هوب في واحد الابارتمنت نشوفها دابا، نمشي دابا نشوفها. اي هوب يكون كلشي فيها مزيان وصافي ونمشي نرتاح نستقر. نهار الرابع وصفاء باقي ما لقاتش الكرا. يوميات صفاء في تركيا بدون منزل. والله الا باقي ما لقيتش. هو البارح لقيت صراحه وصافي حتى زكيت مع السيد. صافي شفت الدار عجبتني، الثمن عجبني، مشينا للبيرو ديالو باش نتفاهموا. سنيت اللعيبه وبحرا بغيت نخلص لافونس. لا خلصت لافونس. وراو يصدق الثمن اللي انا عند بالي هو الثمن باش غادي نكري شهرين، صدق الثمن غير ديال شهر واحد. ايوا ديك الساعه انا نقول لي راه هذيك لافونسار. ايوا اليوم تاني نشوفوا. هادشي صراحه حزين ومضحك. عرفتي راه شحال فيه ديال التماره باش تقدر وتسول وتقلب وتشوف. اذا باقي عندي اليوم، ولكن اليوم صافي اليوم الا ما لقيتش نرجع بحالي للمغرب. نمشي لدارنا خوتي انا مالي في هادشي. لا اليوم غنلقى ونشوف هاد النهار تا كيفاش غيدوز. او خاطر نقلب على الكرا هاد الايامات راه عايشه بحال شي توريست. كنفيق كنخرج كنتسارى كنمشي ناكل كنمشي للمول كنمشي لي كافي كنمشي ناكل بقلاوه. وغبرة هادي درت. من النهار الرابع حتى النهار 20 I disappeared. والسبب هو انني داك النهار الرابع صافي ايفينشولي لقيت الكرا. اون فيت ماشي لقيت الكرا، لقيت بيستون اللي غيسهل عليا عمليه انني نلقى الكرا. دوكو بيستون مهم حتى في الكرا. صافي لقيت الكرا. المهم مؤقت اتليست فور واحد 2 موا. ديك الساعه خصني نقلب على بلاصه اخرى. اتليست استقريت فور ناو. دابا السؤال شنو انا جيت اصلا ندير في تركيا؟ شحال واحد داك التكست انا قالوا لي واش ار يو فولنتيرين تما التطوع. جايز انا راني كبرت على التطوع. لا الصراحه ما عمري نكبر على التطوع، ولكن المهم this time is more serious stuff. this time it's business. I'm here for business. That's it. بغيت ندير لكم هذا الكويك ابديت. باقي جايين فيديوهات اكثر الا تفرجتوا حتى لهاد النقطه هذه make sure انكم subscribe of course. المهم خليوا لايك وكومنت وداكشي. So that's it. وبينما دابا كنصور راني I'm freezing. like عرفتي الجو كي داير. انا نوريكم منين كنصور بالضبط. انتم دوك الدروج اللي كتشوفوا في الافلام. المهم see you في الفيديو الجاي.